الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، حببت إليه الخلوة، وعلى آله وأصحابه الذين اتبعوه في الجلوة والخلوة. أما بعد، فيا عباد الله، واعلموا أن ذكر الله ودوامه من أعظم أسباب الفلاح في الدارين. أخبر بذلك سبحانه: واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، كما أمر الله بقوله أيضا: واذكر ربك في نفسك. فلا بد لنا إخوة الإيمان من كثرة ذكر ربنا والخلوة مع خالقنا، وقد أمر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، إلى أن قال: وتبتل إليه تبتيلا. نسأل الله التوفيق. يقول العلامة المناوي صاحب فيض القدير رحمه الله: إن أدوم الناس على الذكر أوفرهم حظا، وأرفعهم درجة، وأشرفهم منزلة. وإنما الجوارح والكواسب للخير والشر سبعة في العدل: السمع والبصر واللسان واليد والرجل والبطن والفرد. فمن حرك هذه الجوارح للذكر يرقى إلى منازل المفردين الذين قال فيهم المصطفى صلى الله عليه وسلم: سبق المفردون أي الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. رواه مسلم رحمه الله عن أبي هريرة رضي الله عنه. وقال الشيخ طاش كبرى زاده، وهو أحد من السادة: إن من وظائف العلماء والصالحين كثرة الذكر، مستفادا من قوله تعالى: وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وإلى ذلك يشير قوله تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وكذا قوله تعالى: ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون فاذكروني أذكركم. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم طويل السكت لا يتكلم في غير حاجة، وكان متواصل الأحزان ودائم الفكرة ليس له راحة. عباد الله، جاء التوجيه الكريم في كلام رب العالمين لمواقع اليسر والتيسير وأسباب الانشراح والخلوة مع الله: فإذا فرغت فانصب، يعني إذا فرغت من الفرائض والواجبات التي تتعلق بواسطة الخلق فانصب في قيام الليل والدعاء كما أمرت، وإلى ربك فارغب. قال الإمام الثوري رحمه الله: اجعل نيتك ورغبتك إلى الله عز وجل. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، خصوصا على أول الصحابة وأفضلهم في التحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى أورع الأحباب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى أكمل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى الإمامين الهمامين السعيدين الشهيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عميه الشريفين بين الناس حمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات
الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.